السلام عليكم. النهارده هنكمل سلسلتنا وهنجاوب على سؤال مهم. ايه هي لغات البرمجة وازاي تختار اللغة المناسبة ليك؟ لو دي اول مرة تشوفنا اتأكد انك شفت الفيديو الاول علشان تفهم الاساسيات اللي اتكلمنا عنها، ويلا بينا نبدأ. في نهاية الفيديو هقولك على نصيحة مهمة تساعدك في اختيار اللغة الانسب ليك كمبتدئ. خليكم معانا. ايه هي لغات البرمجة؟ اول حاجة زي ما اتكلمنا في الفيديو اللي فات، الكمبيوتر مش بيفهم الا لغة الاصفار والوحدات اللي بنسميها لغة الآلة، لكن بما اننا كبشر ما بنقدرش نتعامل بسهولة مع لغة الآلة، ظهر الحل لغات البرمجة. هي ببساطة لغات بنكتب بيها أوامر للكمبيوتر علشان يفهمها وينفذها. مثال بسيط، تخيل إنك بتتعامل مع شخص أجنبي مش بيتكلم لغتك، فبتضطر تتكلم بلغة مشتركة. لغات البرمجة هي اللغة المشتركة بيننا وبين الكمبيوتر. الفرق بين اللغات عالية المستوى واللغات منخفضة المستوى. دلوقتي في نوعين من لغات البرمجة، اللغات عالية المستوى هاي ليفل لانجويج واللغات منخفضة المستوى لو ليفل لانجويج. خلينا نبسط الموضوع. اللغات منخفضة المستوى زي لغة الآلة أو assembly، ودي اللغات القريبة من طريقة تفكير الكمبيوتر. اللغات عالية المستوى زي بايثون جافا وسي بلس بلس، ودي اللغات اللي قريبة من طريقة تفكيرنا احنا كبشر. فكر كده، ليه تفتكر المبرمجين بيفضلوا استخدام لغات عالية المستوى بدل اللغات منخفضة المستوى؟ لو عندك فكرة اكتبها في الكومنتات. ازاي تختار لغة البرمجة المناسبة؟ اختيار لغة البرمجة المناسبة بيعتمد على حاجات كتير، منها المجال اللي عايز تشتغل فيه. مثلا لو عايز تتعلم تطوير تطبيقات الويب، هتكون لغات زي جافا سكريبت وبي اتش بي مفيدة ليك. ولو عايز تدخل في مجال الذكاء الاصطناعي هتلاقي بايثون هو الأفضل. سهولة التعلم، بعض اللغات زي بايثون تعتبر سهلة ومناسبة للمبتدئين لأنها قريبة جدا من اللغة الإنجليزية العادية. السرعة والكفاءة، لو مشروعك محتاج سرعة عالية وأداء ممكن تختار لغة زي سي أو سي بلس بلس اللي بتديك سيطرة أكبر على أداء البرنامج. مثلا لو عايز تشتغل في تصميم المواقع هتحتاج لغات زي HTML و CSS مع جافا سكريبت. ولو عايز تشتغل في تطوير ألعاب الفيديو ممكن تتجه للغات زي سي بلس بلس أو سي شارب. ليه ما يهمكش اللغة اللي تبدأ بيها؟ خليني أوضح لك حاجة مهمة جدا، اللغة اللي هتبدأ بيها مش هي اللي هتفضل معاك طول عمرك. معظم المبرمجين بيتعلموا أكتر من لغة على مدار حياتهم، علشان كده مش مهم تبدأ بإيه، المهم تفهم الأساسيات. زي إنك تتعلم السواقة، مش مهم تبدأ بأي نوع عربية، المهم إنك تتعلم تسوق وتفهم الأساسيات. بعد كده تقدر تتنقل بين العربيات زي ما تحب. خلينا أديك فكرة عن بعض لغات البرمجة الشهيرة. بايثون مناسبة جدا لتعلم البرمجة لأول مرة، مستخدمة في مجالات كتير زي الذكاء الاصطناعي، تحليل البيانات وتطوير تطبيقات الويب وغيره. جافا مشهورة بتطوير تطبيقات الأندرويد وأنظمة المؤسسات الكبيرة. جافا سكريبت لغة أساسية لتطوير مواقع الويب التفاعلية. سي بلس بلس بتستخدم في تطوير ألعاب الفيديو والأنظمة اللي بتحتاج أداء عالي. دلوقتي لو سألتك إيه اللغة اللي حابب تبدأ بيها، فكر في المجال اللي عايز تدخله. ما تنساش تكتب تعليق لو عندك أي استفسار. ممكن توقف الفيديو وتفكر شوية وبعد كده تكمل معانا. قبل ما أختم الفيديو عايز أديك نصيحة، ما تشغلش بالك قوي باختيار اللغة، ركز على تعلم الأساسيات زي الجمل الشرطية المتغيرات والحلقات. دي المفاهيم المشتركة بين كل لغات البرمجة. لو فهمتها كويس هتقدر تتعلم أي لغة بعد كده بسهولة. في الفيديو الجاي هنتكلم عن مفهوم مهم جدا لأي مبرمج وهو المتغيرات variables. إيه هي المتغيرات وإزاي بنستخدمها في البرمجة؟ ما تنسوش تشتركوا في القناة علشان تكونوا أول ناس تشوف الفيديوهات الجاية. ده كان الفيديو التاني في السلسلة، أتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا الفرق بين لغات البرمجة وإزاي تختاروا اللغة المناسبة ليكم. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس. شكرا ليكم وأشوفكم في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.